السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في gameplay جديد. اليوم رانا مع Unravel. طبعا هذه ال game خرجت في 2016. هذه ال version اللي راها عندي، النسخة هذه trial version، يعني للتجربة فقط، معيش النسخة الكاملة. نديرو ما نطولوش عليكم ونديرو new game. السلام عليكم، مساء الخير الحاجة، واش راكي؟ لاباس؟ ان شاء الله تكوني لاباس عليك. واش راكي ديري؟ حسبتك كيش ما راكي طيبين، راكي تفكري في الذكريات. الله يبارك، وجهك راه منور. تخصك حجة ولا عمرة باش تولي هايلة. تشربي في لاتاي وما تعرضيناش. هيا معليش، بصحتك، ما كاش مشكل. شكون هذا الطفل الصغير؟ راك مع ولاد يديرو تريكو. معليش بصحته. مرحبا بك صديقي، هذا هو الشخصية نتاعنا اللي نلعبو بها، يارني الكبة نتاع الخيط. هيا بنا يا صديقي إلى عالم Unravel. نبدأ اللعب. صبروا نضربوا دورة هنايا. Setting، master، music، نقصو فيها شوية باش تسمعوني مليح. Okay، graphics 1080p. هيا bien، هيا نكملو. Enter، نبدلو الصفحات، ما كان والو، معليش نكملو المغامرة نتاعنا. هيا بنا، كمان enter، Thistle and Weeds. ندخلو. وراحوا ليها كاع وخلاوها وحيدة. معليش، هيا بنا إلى المغامرة. يارني الفراشة خلعته، معليش موش مالف يخرج ويشوف ال world هذايا. طبعا هذه اللعبة هي لعبة بازل ولعبة ألغاز. الجرافيك فيها كما راكم تشوفوا الله يبارك، حاجة مليحة. كمل لك الخيط، معليش راه وين دوك نجيبوه. دورة نطيحو هذا هذه مش عارف شنو، ونعمرو réservoir ونكملو. تميز بجرافيك يعني مليح، ونزيد تاني الموسيقى اللي فيها تاني مليحة، يعني خليكم تحسوا بالهدوء وندخلوا دوكا في الأمور النفسية. هيا بينا نكملوا المغامرة. يكي نعطوها بتنجيزة. يكي نكمل المغامرة. Okay، هذا الخيال هذا هو اللي كان ناقصنا من الصورة، بلاك لازم نلقاوهم بالواحد ونرجعوهم إلى الصورة. أيوه نطلعوا منها. نعمرو réservoir. سقطنا. Hold S. هكا نزيدو هنايا نصنعو bridge من الجسر من ال yarn، نزيدو هنا ثاني وهنا ثاني. ونديرو قفزة super jump. تفاح طاح. Okay نديرو فيها هكذا هنايا. Okay نزيدو هنا ثاني نصنعو هكا ونطلعو نديرو super jump ونعمرو ال réservoir ونهودو. Okay نهودو بشوية كيما نتاع الصوات. رانا رايحين في mission. نديرو هنايا هكذا ونزيدو هنا ثاني. ما تقوليش bad idea. ايوا عاطي لي تاعي بطلت كاع ندير. عمر انا اخوك ال réservoir عمر. Good نزيدو. Maybe we are in trouble. Maybe. Yeah. للأسف معلش نجبد هذه التفاحات هذه نخرجوها من هذيك الحفرة، خاطر نحتاجوهم في واحد العفسة ثم من بعد. Okay نزيد هنا تفاحة. That's good. نقلب نديرو وحدة هنايا نزيدو وحدة هناك، نديرو bridge تاع ال yarn وندو هذا الكيلو نتاع التفاح. ايوا زيد هكاك مليح. خلوها تعمر. تعمري بالخفيف. خصنا تفاحة. معليش ما ننجحو في المهم هذيك التفاحة. رانا عبرنا بواسطة جسر من التفاح. كملوا المغامرة نتاعنا، مغامرة يارني في البحث عن الذكريات. لو كان ما يكملناش الخيط بركة. Okay عمر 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 هكاك تعجبني. نجيبو واحد العفسة. نعاودو نرجعو. ولا ما نعاودوش نرجعو، خليني من الناس هكا خير. ياكل عمر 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 يا هكا. نجيبو هذيك الدراجة. Normalement منا معليش نجروها. هيا good، نطلعو فيها ونكملو المغامرة. Yeah، هيا بنا في رحلة فوق الدراجة مع نسيم الهواء. للأسف. Okay، نكملو. ما لحقناش، معليش. يا التأرجحات، موغلي في الأدغال. يا نطلعو هنايا نديرو هكا ونهبطو سقوط حر ونعاودو نطلعو. العقلية نتاع الصوات ونديرو yes item. هيا طلع طلع صديقي. نديرو هكا. كملو الطريق تاعنا. لقينا another memory، معليش خلينا نشوف منه بشكل. من الخيط يتمنى. نروحو نعمرو بالخيط. كملو المغامرة نتاع يارني. للأسف يارني المسكين. Now بال enter نطلعو ونزيدو ثاني هناك. مليح، نجبدو هذا الحشيش باش يخلينا باينة نعرفش كيفاش ال weight system هذا نديروه منا باش ما تعودناش منا. مكان والو. صاي لازم نحركوها هاك. يطلع اطلع. نديرو عقدة هنا. نديرو هاك. نديرو التأرجحات هذيك. هي مجرد أفكار، ما على باليش على واش راني رايح هنا. بطلنا يا. نعاودو كاع من جديد. Come on. نجيبو الخيط تاعنا كاع بطلنا. عرفتي هذه ضيعنا بها الوقت خلاص. معليش، exploring، استكشاف، ما فيها حتى حاجة. تسلق كيما هكا. نكملو نعمرو شوية الخيط. الموسيقى راهي تبدلت، ما على باليش علاش، ما يهمناش. نديرو هكذا نزيدو ثاني. هي ما التخميم شوية ناقصة. بس بالضبط كما رانا نضيعو في الخير، نبداو من الأخير باش نديرو bridge نتاع yarn كالعادة. راه باينة ال item هادي كان نجيبوه. اطلع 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 اطلع. ايوا مليح. دوكا نجيبو ال item تاعنا نكملو الطريق تاعنا بامان. عندنا الخيط بزاف. مليح. نديرو هكا. هيا اطلع اطلع يا يارني. ونشوف رانا بدينا هذه. طيران كما هو للأسف. Normalement كملنا، نعم كملنا المغامرة. ال level الأول. كمل ال trial. للأسف ما عليهش. المهم اللعبة متوفرة عند DZ Shop وعند Digital Loft ب250,000 وقيلة. اللي حاب يشريهم راه متوفرة عندنا هنايا في الجزائر كما قلت لكم البائعين من قبل. اللعبة هايلة يعني، راح نتمتعوا فيها، واللي حاب يشريها يتفضل. وهذه شكرا على المتابعة نتاعكم، ونتلاقاو ان شاء الله في gameplay جديد. نضربو دورة لهنايا نشوفو كشما شغل هذا الكتاب هذا كل ما نفوتو ال missions هذوك يظهرون هذا هاي الصورة رانا نجيبو في ال memories. نعم ياه شوفوا ال memories. مليح. آية السلام عليكم، تهلاو في رواحكم، شكرا على المتابعة. ديروا share الفيديو، ديروا like، ديروا dislike، ديروا كل شيء، ما تخلوا والو، فهمتوا؟ عاونونا شوية. شكرا لكم.